السلام عليكم، معكم محمد الشربالي من مراكش. مرحبا بكم اخوان سقطتو وصلت الصباح هذا الصباح. اللهم بارك ويسر الامور. السلام عليكم الاخوان. طريقة الإخوان السلام عليكم. اللهم بارك. الحضرة كان هذاك الساطين ميستو كلنا مع السوق. قال اخويا تقول في الجوجة. طبعا يا اخوان اللهم بارك الله يسر. اللهم بارك. اللهم بارك. طبعا يا اخوان اللهم بارك. اللهم بارك. شحال تما كمان 1100 اللهم بارك. 1100 درهم والكنار 1100 او واحد 100. الله يخلف الله يخلف الله يخلف اللهم بارك. الله يخلف. الكنار ديالو ابيض، كنار مضروب من البيض المعلم اللي بغى يقصر 100 درهم 100 والكنار 1100 فارس 550 يا عباد الله. فارس 550 كنار 1100. يلا الاخوان 1100 اللي ما بغى يكسب. انا الاخوان كاين هنا خونا والله يخليك على مولاها. كاين هنا خونا مولاها ثمن تسميات والله يخليك على مولاها. 1100 عباد الله 1100 هنا دار اللهم بارك الاخوان. 1100 كانوا 1100 درهم. اللهم بارك. السلام موجودة الإخوة. هذا بيت طويل، هذه طويلة. اللهم بارك. الإخوة تعال دخلها. هذا الإخوة اللي أختي نيابة الفريق. خليوي هذا يا خليويات خليوي. اللهم بارك. هذا الإخوة اللي الكريمات الخليوي جابوا الله يسر. اللهم بارك. نعم غير الإخوان تقول في مولا 14,000 ريال 14,000 الإخوان 400 درهم. اللهم بارك. راح لي اخويا الشريف. امور بخير. كنت تقول لي تابعني سنين وقف عليه.
انا الاخوه الا تقول في هذا السي محمد انت مالي راسك بزاف فور الا تقول هنا السي محمد ها؟ الا تقول في هذا كل حاجة تماما. هذوك البسكوين نقول فيهم شي 6000 بجوج. لا لا بهذيك الحويجات اخوان تحت البسكوين اللهم بارك. البداعه هذوك البضاعة 5000 وهذوك الآخرين 200. انا الاخوان 200 5000 6000 5000 اللهم بارك. اللهم راسك سيباري السباري ما البيعش هذا. ما بقى حتى في الجيد هذا السي محمد نعم أخو الشرا؟ الجيد ما بقى فيهش هذا لا كاين غير هما تزادوا. راه تزاد فيهم 50 درهم. يا اخوان في هذا اللهم بارك. وين هذا قبيلة الميكا سي محمد قبيلة الميكا شحال؟ 40 درهم العود 25 هذا طعم راه داز فيه 40 هذا مراقة 42 يا اخوان اللهم بارك. سبارة سي محمد هذا اخوانا 2600 كنت 80 درهم. هذيك البيرش؟ ها؟ وهذه؟ قالوا بسيط قالوا بسيط. 80 درهم هذاك 60 درهم كامل. شحال هاد البيضة هشام؟ هشام هشام هاد البيض هذا هاد البيض هذه يا الإخوان 600 درهم 600 درهم يا الرفضة الإخوان الفريقة جيتي أبدك أنا إخوان الله كريم أنا إخوان اللهم راسك الله ويستر هذا الإخوان البركات اللهم راسكم الله يحسن العوان والوقت واقفة واحد من البعجان ديال انا هذا الجفاف ايه هذا هو الفريزي الإخوان الفريزي هذه الفريزي هذه مجهزة جهاز الفريزي
يا ماما الدكتور يا ماما شوف شوغال يا ماما شوغال الله العظيم ايش وقت ما يا إخوان فريق التجيري سواء أمر ذلك أمر ذلك خالق البيت يدري ماذا الإخوة هم ذلك بالفعل
هما داروا لك كل شيء دوز من عندهم هما عاد انت الفيرصاج فين غادي؟ وكان مع الزيرو ما كاين ما صاحبك ولا في الصبر اليوم جيب لي برد اللي يجيب هذا الشبكه العكار تاع الخضار في المرايه